ولا مرة تعيش مع شخص لأنك بس بتحبه. الحب وحده ما بكفي. كيف فيك تعيش مع حدا ما بيحترمك وبيقلل من قيمتك قدام الناس؟ كيف فيك تتقبل شخص بحياتك ما بيهتم بأصغر تفاصيلك؟ طب ليش؟ ليش بدك تقبل تكون مع إنسان ما بتعني له أحلامك وبعد كل مشكل بيبعد عنك؟ ليش بدك ترضى بشخص مش معتبرك من أولوياته؟ عن أي حب عم تحكي وإنت مدمر؟ الحب بعمر ما بيدمر، الحب بيفرح ما بيأذي، الحب بيعيش ما بيموت، الحب بيعطي وما بياخد، الحب بيكبر ما بيصغر. وكل شي غير هيك مش حب، وكل شي غير هيك عمره ما يكون.